يقول الله جل وعلا: سبح اسم ربك الأعلى. قل سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله عدد خلقه، سبحان الله رضا نفسه، سبحان الله زينة عرشه، سبحان الله امداد كلماته. إذا رأيت شيئا تتعجب منه قل سبحان الله، إذا سمعت شيئا عجبا قل سبحان الله. دائما اجعل التسبيح على لسانك، كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: والحمد لله تملأ الميزان، وقال: 4 لا يضرك بأيهن بدأت، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى. خلق الخلق فسواه، جعل لكل شيء قدرا، جعل هذه الدابة تمشي على 4 وهذه تمشي على 2، وجعل هذا طيرا يطير، وجعل هذه دابة تزحف على الأرض، وجعل هذه تعيش في البحر، وهذه تعيش في البر، وهذه تعيش في أعالي الجبال. الذي خلق الخلق فسواهم سبحانه وتعالى. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، لا ترى فيه أي حاجة إلى التعديل والإصلاح. قال: الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. قدر سبحانه وتعالى التقادير لجميع المخلوقات، قدر الله جل وعلا لكل خلق ما يشاءه سبحانه وتعالى، وهدى كل خلق لما يصلح له. هدى النحل أن تبني خلاياها التي تعيش فيها في في الجبال وفي الأشجار ونحو ذلك. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. وجعل الله تعالى للطيور أشياء تتعلق بها، قدر كل شيء وهدى كل مخلوق لما يصلح له. هدى الإنسان للأطعمة التي تصلح له واللباس الذي يصلح له، وهدى الحيوانات لما يصلح لها. والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى، أخرج النبات الذي ترعى فيه الحيوانات فجعله غثاء أحوى. جعله الله تعالى بعد ذلك يابسا أسود. فالنبات يخرج، فإذا ضربته الشمس وأصابه الحر تحول إلى لون، تحول إلى يابس وصار أسود. فذكر الله تعالى ذلك فقال: فجعله غثاء أحوى. ثم قال الله لنبينا عليه الصلاة والسلام: سنقرئك، يعني نوحي إليك بالقرآن، سنقرئك فلا تنسى. الله تعالى هو الذي يثبت هذا الحفظ في قلب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قال: سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إلا أن يشاء الله تعالى لك أن تنسى بعض الشيء، إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى. هو سبحانه وتعالى يعلم ما يجهر به الناس وما يتكلمون به، ويعلم أيضا ما يخفونه، كما قال جل وعلا: ما يكون من نجوى 3 إلا هو رابعهم ولا 5 إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا. فهو لا يخفى عليه شيء سبحانه وتعالى. ولذلك قال جل وعلا: الذي يعلم الجهر، كما قال سبحانه: سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. الذي يعلم الجهر وما يخفى. ثم قال الله جل وعلا بعد ذلك مبينا أيضا شيئا مما يتعلق بعباده، قال: ونيسرك لليسرى. أنت إذا ما استطعت أن تتوضأ تيمم، ما استطعت أن تتيمم صلي من غير طهارة ولا تيمم إذا كنت عاجزا عن الاثنين، كالذي يكون مثلا في مريض ويكون على سريره ليس عنده ماء للوضوء وليس عنده تراب، فهذا ينوي الطهارة ويصلي. إنسان لا يستطيع أن يصلي قائما، صلي جالسا. ما أستطيع يصلي جالسا، صلي مضطجعا على ظهرك أو على جنبك أو غير ذلك. إنسان لا يستطيع أن يذهب إلى الحج، لا يجب عليك الحج لأن الله تعالى قال: من استطاع إليه سبيلا. إنسان لا يستطيع أن يصوم، خلاص أفطر وأقضي بعده. ما أستطيع أني أقضي، خلاص أفطر وأطعم عن كل يوم مسكينا. أنا فقير ما أستطيع أن أطعم، يسقط عنك الإطعام. نيسر. ما يوجد أيسر من هذه الشريعة، أيسر منها في الأحكام وفي الأوامر وفي الفضائل، لا أيسر من هذا الدين. لذلك قال جل وعلا هنا: ونيسرك، نوفقك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. ذكر الناس وخوفهم من الله. سيذكر من يخشى. الإنسان الذي عنده قابلية وإيمان تجد أنه يقبل الخير قبل غيره. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى
الإنسان المعرض تقول تعال صلي، تعال صم، بر والديك، تصدق، اعبد الله، ويتجنبها، لا يسمع الموعظة أصلا. هذا دليل أنه شقي، ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. لا يموت فيها موتا يرتاح من العذاب، ولا يحيا حياة يستمتع بها، بل هو يتمنى الموت ولا يجده. لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى، يعني طهر نفسه من الآثام، تزكى تطهر، وذكر اسم ربه فصلى. قيل هي صلاة العيد، يعني كبر قبل العيد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد، ثم صلوا العيد. قال وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. أطول، الدنيا فانية والآخرة باقية. إن هذا لفي الصحف الأولى. صحف من؟ صحف إبراهيم وموسى. يعني هذا التنبيه على عبادة الله، وعلى أن الناس يؤثرون الحياة الدنيا، وعلى أن الصلاة فيها نجاة، وعلى أن الله جل وعلا خلق الإنسان، وغير ذلك من هذه الأمور التي وردت في السورة، هذا مذكور أيضا في الصحف الأولى. صحف من؟ صحف إبراهيم التي أنزلت إليه، وفي التوراة التي آتاها الله لموسى. يقول الله جل وعلا هل أتاك حديث الغاشية. الغاشية هي يوم القيامة، ويوم القيامة لأنه يوم عظيم تعددت أسماؤه، فيسمى بالغاشية، ويسمى بالقارعة، ويسمى بالواقعة، وغير ذلك من الأسماء التي ذكرها الله تعالى في القرآن، وذلك لعظم هذا اليوم. وكلما عظم الشيء كثرت أسماؤه، كما أن السيف عظيم عند العرب فكثرت أسماؤه، فيسمى بالسيف وحسام والبتار والصارم ومهند وغير ذلك من الأسماء. فقال الله تعالى هل أتاك، هل بلغك يا محمد ما يقع يوم القيامة؟ هل بلغك ما هي أحوال الناس يوم القيامة؟ هل بلغك انقسام الناس إلى فريقين، فريق هم أهل السعادة وفريق آخر أهل الشقاوة؟ هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة، يعني منكسرة ذليلة. والخشوع في الأصل، الخشوع في الصلاة الانكسار والذل بين يدي الله تعالى، لكن هذه الوجوه يوم القيامة تكون ليس عليها نضارة وفرح وسعادة وبهجة، كلا، وإنما يظهر عليها ما يغشاها من الخزي والفضيحة والعار، فصارت خاشعة، وجوه يومئذ خاشعة. ثم قال الله جل وعلا عاملة ناصبة، هي تعمل في الدنيا وتنصب، لكن لا يقبل منها لأنها تعمل السيئات ولا تؤمن بالله تعالى. وشرط الإيمان وشرط قبول العمل التوحيد، أن تكون مؤمنا بالله تعالى. فهي تعمل وتكدح في الدنيا، لكنها تغفل عن التقرب إلى الله تعالى. كم من أناس يبدأ في الصباح الباكر في دنياه وذهابه ومجيئه، لكنه ما صلى الفجر ولا صلى الظهر ولا ذكر الله تعالى طرف ساعة، ولا تصدق بصدقة، ولا أدى زكاة ماله، ولا تصدق على مسكين، فهو ينصب ويكدح ويعمل طوال اليوم، لكنه لا يحصل شيئا عند الله تعالى. عاملة ناصبة، النصب هو التعب. وفي الآخرة تصلى نارا حامية مشتعلة، تسقى من عين آنية. إذا طلبوا في النار، إذا طلب أهل النار الماء ليشربوا، كما قال جل وعلا وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه. فهم يسقون من عين آنية أي شديدة الحرارة، ليس آنية يعني بعيدة، لا، عين آنية أي شديدة الحرارة تحرق وجوههم، عافانا الله وإياكم. تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع. والضريع قالوا هو أسوأ الطعام، هو المر النتن، لا يسمن ولا يغني من جوع. لا هو يسمن أجسادهم ولا يسد جوعهم، وإنما طعام منتن يأكلونه في غاية النتن والمرارة، يأكلونه في النار زيادة في عذابهم. فالماء الذي يشربونه ماء حار يحرق وجوههم وأجسادهم، وهذا الطعام أيضا طعام منتن مر يتعبهم وهم يأكلونه. وهذا أيها الإخوة والأخوات يعني هو من غاية العذاب الذي يناله أهل النار، عافانا الله وإياكم. وهذا الذي ذكره الله تعالى هو تحذير من أن يعمل الإنسان بمثل عملهم.
الدنيا لها نهاية، ونهايتها بالموت، ثم يبعث العباد وينظر كل إنسان في عمله هل هو بيؤدي به إلى جنة أو إلى نار. هذا وصف النار الذي يؤدى إليها كل عاص، كل معرض، كل عابد لغير الله، كل من لم يعبد الله وحده لا شريك له، هذا حاله. ولذلك قال جل وعلا هنا: لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية. هذه صلاتي يرضى بها، هذا صومي يرضى به، هذه صدقتي يرضى بها، هذا بري، راضية تفرح يوم القيامة أنها سعت وعملت، وثم جاءت يوم القيامة ووجدت الخير. لسعيها راضية في جنة عالية قطوفها دانية، يعني الثمار لا يحتاج أن تصعد فوق الشجرة أو تحضر سلما لأجل أن تجنيها، وإنما هي دانية قريبة من قطوفها دانية. قال جل وعلا: وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية. لا تسمع فيها لاغية، قطوفها دانية في سورة أخرى. لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية. لاغية يعني اللغو، لا يسمعون فيها كلاما يؤذيهم. فيها عين جارية، عيون الجنة جارية لا تتوقف، وهي الأنهار. فيها سرر مرفوعة، السرير إذا دنا إليه صاحبه واستلقى عليه ارتفع به في السماء. فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة، أنواع الأكواب موضوعة، الكؤوس موضوعة في كل مكان، فيها أنواع الشراب الذي يشتهونه. ونمارق مصفوفة، النمارق هي الوسائد، مصفوفة إن شاء اضطجع عليها وإن شاء جلس عليها. وزرابي مبثوثة، الزرابي هي البساط الذي يفرش على الأرض، هذه أيضا مبثوثة في كل مكان، أينما احتاج أن يجد بساطا يجلس عليه جلس عليه. أفلا ينظرون، يعني يا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، أبو جهل وأبو لهب وأمية بن خلف وهؤلاء الذين أعرضوا وكفروا بالرسالة وأبوا أن يصدقوا بالتوحيد وتكبروا عن عبادة الله، أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟ طيب من خلق هذه الإبل؟ خلقتها هذه الأصنام التي يعبدونها. قال: أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟ الإبل التي تسير المسافات الطويلة من غير طعام ولا شراب، وتصبر ب6 أيام و8 أيام وأكثر من ذلك على عدم الطعام والشراب، وهي لها قدرة في سيرها وفي طعامها وشرابها وحملها ومشاعرها وتعاملها. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟ وإلى السماء كيف رفعت؟ كيف رفعت هذه السماء من غير عمد ترونها؟ ليس هناك أعمدة قائمة، بل السماء أيضا فيها من النجوم وفيها من الشمس والقمر وغير ذلك ما ترونه أنتم عجبا قد يثقلها، ومع ذلك ليس لها أعمدة. السماء فوقهم ما يرون لها أعمدة، ومع ذلك قال الله تعالى هنا: وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت. كيف جعلنا هذه الجبال منصوبة في الأرض. وفي الآية الأخرى قال جل وعلا: والجبال أوتادا. وفعلا اكتشف اليوم الجيولوجيون بأن كل جبل على الأرض له وتد في الأرض في داخلها، وكما قال جل وعلا في الآية الأخرى: وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم. جعل الله تعالى في الأرض رواسي، أي جبال ترسي هذه الأرض حتى لا تضطرب الأرض، فهي ترسيها تمسكها حتى لا تضطرب، أن تميد بهم، حتى ما تميد وتضطرب الأرض بهم. فذكر الله جل وعلا هنا عجائب خلقه. وإلى الجبال كيف نصبت. انظر إلى هذا الجبل العظيم والآخر، من الذي خلقه؟ هذا الجبال يسبح بحمد من؟ قال: وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. جعلت سطحا بين أيديهم يبنون فيها بيوتهم ويرعون فيها ماشيتهم ويسيرون فيها في الأرض. ولا يعني هذا أن الأرض سطح واحد دون أن تكون كروية، بل هي كروية لكنها في حجمها الكبير تكون كأنها سطح لكل إنسان يمشي عليها. وإلى الأرض كيف سطحت. ثم قال الله لنبيه عليه الصلاة والسلام وكأنه يسليه ويصبره على هؤلاء المعرضين، قال: فذكر. طيب ذكرت يا ربي ولا أطاعني أحد، فذكر إنما أنت مذكر. أنت المطلوب منك أن تبين للناس الخير،
تقول لهم هذا حق وهذا باطل، هذا صلاح وهذا فساد، هذا يدخلكم الجنة وهذا قد يؤدي بكم إلى النار، فاعملوا هنا واعملوا هنا. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر، لست أنت الذي تسيطر عليهم وتقودهم إلى الجنة أو إلى النار، لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر. إنسان الذي تولى تقول تعال اسمع النصيحة ويتولى ويكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. ثم قال الله إن إلينا إيابهم، نحن رجوعهم إلينا، رجوعهم إلى الله تعالى، إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم، وحسابهم على ما عمله إلى الله تعالى. وكأن الله يقول للنبي عليه الصلاة والسلام لا تحزن، أنت المطلوب منك أن تبين لهم الحق، تؤدي لهم النصيحة، قبلوا إنما أنت مذكر، قبلوا فالحمد لله، ما قبلوا لا تحزن، أمرهم إلى الله تعالى، إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.